بيصدر عندنا قوانين كتير بس مهم التطبيق. استاذ سمير غريب بيتكلم على مواصفات بالملي وبالثانيه. تفتكر ده هيحصل؟ هو ليس بغريب على الاستاذ سمير ان هو يقول الكلام ده طبعا، وانا معاه 100% في الكلام اللي هو بيقوله ده. واي واحد متهيألي لازم يكون معاه، والحمد لله ان في واحد زي الاستاذ سمير هو ماسك الكلام ده. الاستاذ سمير على علم وعلى درايه بالعلم ده بالذات وبالذوق العام. وانا لما بتكلم على الوضع ان هو الكود لازم يتحط، القانون لازم يتحط، المسافات لازم تتحط، الدنيا لازم تتحط، انما مش عايزين ان احنا نقعد قدام الكلام ده ونبقى عساكر. لاس فيجاس دي بلد قائمه على الانوار النيون وقدامي وبتبرق من بعيد وما فيهاش حوادث، ولها طابع خاص. فاذا كل حاله ولها الوضع بتاعها التجميلي. اللي انا خايف ان احنا لما نيجي نحط قوانين بنحطها صارمه ولازم كذا وكذا وكذا وكذا. اللي انا بدعو اليه ايه المانع ان احنا النهارده مياديننا تبقى كده وليس الا، يعني ما بطالبش بحاجه تانية غير الميادين بتاعتنا تبقى منوره وتبقى مزار للناس ان هي يبقى فيها احلى فن اعلاني نيوني في العالم، زي بالظبط لاس فيجاس وزي تايم سكوير. بس ده هو اللي انا بطالب بيه، انما انا لا اختلف، بالعكس انا معاه 100%، والحمد لله في الاخر خالص ان هو في حد ينظم الكلام ده. قول لي، في كتير في بعض البرامج الاجنبيه معظمها قايمه على المسابقات وعلى البرامج الخفيفه او الكوميديه، يعني بيتم تنصيرها وطبعا بيدخل فيها الاعلانات كتير. هو ما ينفعش يعني بيتحط اعلان في برنامج جد؟ يعني ليه معظم البرامج اللي وانت انتجت بعض البرامج يعني معظمها برضه برامج يا خفيفه يا كوميديه يا برامج مسابقات، معظمها البرنامج الجد ملوش اعلان؟ البرنامج الجد ليه اعلانه، معرض ان ملوش منتجه اللي هو يعلن فيه، انما ليه اعلانه. عشان انت النهارده دائما في الاعلان بتشوف انت الجمهور المستهدف مين اللي هيتفرج على برنامج الجد، فاذا كان الراجل اللي هو قدرته الشرائيه ايه وهكذا. فانما تيجي تقول لي قدام برنامج جد قدام برنامج تاني ما يعتبر ان هو غير جد انما برنامج امتاعي ليه جماهير جامده جدا عايز تتفرج عليه، وهل نعتبر ان ماتش الكوره ده جد ولا ايه ولا هزار ولا ايه؟ فطبعا انت النهارده الاعلام ما بيبصش لدي ولا لدي، بيبص في الاخر خالص الى العدديه، نسبه المشاهده ونوعيه المشاهده وسنها. هو ده الاعلام بيبص على الحته دي. فاحنا لا يعنينا تماما ان احنا نيجي نقول ان البرنامج الجد ليه كذا، انما لو البرنامج الجد ده ليه عدديه معينه من الناس ولو حتى العدديه دي قليله انما عندها قدره استهلاكيه في المنتج اللي ما يكون مثلا منتج بنكي، يكون منتج سياسي، يكون انت عايز تاثر على الناس دي، يكون حاجه زي اعلانات الضرائب، اقول لك 100%. بتشوف ازاي بعض محاولات الابتزاز؟ يعني ناس بتتكلم في وسائل الاعلام او في مجال الاعلام انه في اعلانات بتصدر مثلا في صحف مش ولا بد ما توزعش تقريبا، يعني ولمجرد اتقاء شر هذه الصحيفه، وربما حتى بعض البرامج. بتشوف الظاهره دي ازاي؟ بشوف ان الناس اللي بيعملوا كده هو مش شايفين ان القانون ممكن يحميهم، فبالتالي بيتقوا شر الناس دي. وده هو ده شايف ان من الاسلحه اللي هو بيدافع عن نفسه فيها، واقل شر من ان هو حد يتهمه بحاجه مش حقيقي فيضطر يدافع عن نفسه ويسيب شغله وما ينتجش، فبياخدها من قصرها بكل بساطه يا محمد، يعني ما فيهاش اكتر من كده. انما هل خطا ولا صح؟ طبعا خطا. ان انت النهارده تروح في صحيفه انت مش مؤمن بيها ولا مؤمن بارائها ولا مؤمن بتوزيعها ولا اي حاجه، انما ممكن تكون ان انت ما تحبش الاتجاه بتاع الصحيفه دي انما بتوزع كتير جدا، فبالتالي لا قلبك حاجه شغلك حاجه ثانيه. ظاهره الفنكوش موجوده؟ يعني صلاح فؤاد اللي عمل الاعلان قبل ما يكون فيه منتج في فيلم عادل امام وميرفت امين، دي موجوده؟
تحصلش. لا، لازمه فكاهيه افوره يعني. طيب ما خلف الفنكوش، يعني ظاهره الصراع بين الوكالات حجمها قد ايه؟ على صراع الشركات تنافسي زي اي حاجه تانية، زي اي حد تاني. هو الحقيقه شغلانه الاعلانات دي شغلانه واضحه جدا، ما فيهاش الحاجات دي اللي هي غير في وقت من الاوقات كان في ناس. ايه كان في ايه بقى بيعملوا ايه؟ ما تقول يعني كان في ايه؟ في ناس في دخلاء على المهنه حولوها الى مهنه بيع وشراء اماكن ومساحات اعلانيه. بقت اصبحت زي ما يكون واحد سمسار بيبيع ويشتري وما يدفعش ضرايب و زي اي مهنه ظهر لنا الناس دي. وعاده الاعلام بيطرد الناس دي من الشغل، وبيفضل الناس الكويسه حتى لو خد 10 سنين موجوده زي اي مهنه تانية. انما مهنه الاعلان زي ما انا بقول واضحه جدا وفيها منافسه، والمنافسه اكتر حاجه في الاعلان هي منافسه ابداعيه ليس الا. اما منافسه ان انت النهارده تبيع مساحات اعلانيه ومش مساحات اعلانيه، دي برضو عباره عن شطاره بيع في وسائل الاعلام المختلفه. وبرضو يعني في الاخر خالص عباره عن مهنه تانية يجب ان احنا ناخد بالنا مهنه، ما انت لن تفصل بين الاثنين، الابداع في الاعلان وشراء المساحات. ده موضوع وده موضوع.